السلام عليكم. كنا كما سبق واشار لي الاخ انس، سميتو محمد البلاوي. انا خريج ديال المدرسه ديال الفنون الجميله في الدار البيضاء، عندي واحد 28 عام تقريبا. و شوي اوتور دو بون ديسيني. كنوجد دابا باش نخرج دوزيام طوم ديال واحد الكتاب سميتو لو غيد كازابلانكي، واحد الكتاب اللي كنعاود فيه تو سامبلومون باركور اللي كنت كنعيشو كل نهار. كنمشي من السالميه اخر بلاصه في كازا، حنا اقرب الناس للجزائر من الدار البيضاء، وانا ما كاين والو كنطلع من داكشي. وكنت باش نمشي نقرا كنهبط حتى للسونتر فيل، اي دوكو هذاك الشيء كامل كنت كنكتبو كل نهار. كانوا كيعجبني عندي صحابي وكنبقى نشرح لهم شي حوايج في طاكسيات الناس كيديروا بحال هكا كراج على برشيت ستارت. دونك جو سي دي دو فير دو سا ان بروجي، كان بروجي دو فان ديتود. كنا ضاحكين واحد اللحظه خرجت من المدرسه ونمشي نخدم. والله العظيم كنخدم في واحد الشركه، هذيك لابوات دو برود مولا قال لي واش تعرف الاكسل؟ انا كنعرف زعما سي تخك وقال لي مزيان صافي، قال لي مزيان شويه وقال اش دير هاد السيمانه وانا اوكين كوموند ارتستيك بدات تصور لنا. تخدم تا السكرتيره ديال لاجونس، فهمتي؟ عرفتي هو قد هكا وانا فيا بزاف. عطاني واحد الصالير فهمتي، ونمشي انا داك الصالير تقريبا اللعبه ديال مشينا نتغدى، هذاك الصالير درت الرد ديالو انا عرفت مع كلشي. صافي من تما وانا نقول عرفتي شديت ما بقاش نمشي للخدمه. واحد الله عرفتي كنت كملت معاه ب40، كنت دوزتها بالصيام والصباح. صافي من تما وانا نقول عرفتي غادي نرجع للدار ونخدم على هذا البروجي دو فان ديتود، نخدم عليه سور دي زاسبي ونقلب على دي فون باش نخرجو. 3 سنين وانا تندور مع داكشي ديال وزاره الثقافه تا هو. عرفتي كتبدا تعرف واحد الناس الستيل الاعماري والستيل كتولي كتعرفهم، عندهم واحد لو سيركوي عالم سوفون تيريحوا في لا غوش باليما داكشي ديال الرباط الزتونات. كنت كنمشي للرباط بزاف، المهم تبعتهم واحد شويه باش نعرف سي لارجون بوبليك وكان خصني نستافد منه انا بحال كاع الناس. ابخي جي كومبري كو سيتي با فاسيل وانا نابوندوني. من بعد ندبر على الفلوس باش نخرج هذاك الكتاب في ربع ساعه. شفي على لوزين باش بور فير ان طرافاي ديال ستريت ارت تما. صافي درت مع لا ديريكتريس ديالو على ليبوك كي فاني كو جو ريميرسي من هذا المنبر. شتي فين هاد برود صاحبي. Je suis désolé. دونك فوالا وريتها الكتاب، قلت لها ما بغيتش فلوس، بغي بيان شي واحد يعاوني باش نطبع هذا الكتاب. قلت لي اوكي، ما سيني شاك وخرجت الكتاب، درنا اون اكسبو انستيتيو فرونسي، لعبنا شويه ومن تما وانا ضاحك. اقسم لكم بالله العلي العظيم ملي كنفيق ولا تخرب تكنعس كنرسم، كندير الهوايه ديالي كنبارطاجيها مع صحابي. الحمد لله اللي يخطي علينا الصحاب والحباب والله لا فامي تو. Je fais des tableaux, il y a des gens qui m'achètent des trucs. كنتلاقى مع الناس ونبارطاج لي بلوز امبورطون. الدراري اللي كنتو عندكم الاحلام، انا كنقول للناس كنقول نهار يكون عندي ولد واخا يكون عنده هوايه ديال كيكوليكسيوني الدبان، والله حتى نمشي معاه بعيد. الهوايه ديالكم ما عمركم تفرقوا فيهم تستبدلوا خاصكم. خليني داكشي ديالي يقول لك لا ولد خالتي ربيعه راه محامي نخدم هنا راه فيه فلوس، هذيك هضره. غتعيش حياتك كلها معذب وعبد وخدام عند عباد الله وكدير واحد الحوايج ما كتبغيهمش. كتخدم من 8 12 6 الغدا، كسكرو طاكسيات، السفر لاغوتين، دير هذاك الشيء اللي كتبغي تعيش حياتك كلها ويكاند، فهمتي؟ هذا حاجه هذا شو كيوليت عطانا ويكاند والشيت ميل، فهمتي؟ الله على حاجه. دونك خصكم تكونطروليو الماكله وعيشوا لا باسيون ديالكم، خدموا على مزيان. عيشوا الاحلام ديالكم الدراري. هاني تموت بالجوع، تدخل للدار تضرب مريقات، تجي تقرا فلوس الطوبيس مع عند الوالدين وبقى
تلقى حتى هذاك الحلم ديالك تيكبر، حيت الا ما درتيش بحال هكا كيف قلت لكم قضيه صعبه فهمتي. انا لا اصافح النساء تولي في كرافطه وداك الشيء، كنصحكمش بيه والله تزوج، تولي باغي تزوج باش تصوم والله. خدم مزيان جمع الفليسات ضربات ساخيرات خويا فوالا. دونك سي تري امبورطون. من بعد خصكم باش تربح فلوس عاوتاني يفو بونسي او كونتوني. هذاك الشيء اللي كتبارطاجيه مع عباد الله خصو تفكر فيه مزيان، تعطيه بون ستركتور وتفكر في كيفاش تقدر تجي منه الفلوس سون فورسي لي شوز. احسن ما تبيعو لشي واحد اللي غيفرض عليك ويسونسوريك ودير بزاف د الحوايج. بدا شويه بشويه، نقطه كيحمل الواد. تقدر تبدا تبيع دي بوستير. انا باش بديت صراحه كنت كنبيع لي بوستير، كنبيع لي ماك. في الماك مشيت اي بلاصه كنقدر نبيع فيها داكشي كنحطو كنبيعو كنجمع شويه من هنا شويه من هنا، ما كنخسروش بيان سور، حتى كيتجمع عندك واحد الشيفر دافير اللي كتقدر تبدا تحرك به هذوك لي زيرو ديالك. كنتي كتخدم بحال في لو كا ديالي كنت كنخدم فوق الكارطون، وليت كنخدم سور طوال، كنت كنخدم اكريليك، وليت كنخدم بالزيت، كنت كنشري لي بوم ديال على الكور، وليت كنشري لي بوم مونطانا فهمتي. عرفتي داك على البين فيه واحد الريحه ديال الفقر. واحد النهار دوني لهذاك الانعاش والله كنت خنقت انا ما عارفش علاش، من قال لي راك كتشم السم صاحبي، وهي كتقاد ولد الحرام كتشري حمراء هي غوز وحق الله راه مهانيه فهمتي. دابا ولاو دي بوتيك اللي كيتباع فيهم. دونك فوالا عيشوا الدراري، استمتعوا بالحياه. شوف راه الا ما شديتيش الباك راه ماشي مشكل، والله ما نكذب عليك. ما شديتيش الباك راه ماشي مشكل. نهار تخرج للمارشي دو طرافاي ما عمرهم ما يسولوك واش عندك الباك، واش الدبلوم معترف به. انا والله الا قريت في البوزار الدبلوم ديالنا بكل صراحه ما غير معترف به. واحد الدري كيقرا معايا مسكين زيرو دارو ويمشي يخدم مع الدوله مع مرده وحق صار 4 سنين مور الباك وحق الله فهمتي. لا مش دوز الكونكور زعما هو مرده ولكن في البيرو فهمتي، ماشي ديال الكروخ. والله ما تخلوش راسكم محبوسين بهذا الشيء، عيشوا الحياه سافروا الدراري. حتى واحد المره في كاوس سيرفين كنت انا كنسقط في الباك، واش عندي واحد الكوبل من الميريكان هما قدي فهمتي 17 عام. قلت لهم قال لي اش كدير انت؟ قلت لهم باغا كنبريباري خصني نشد الباك راه عندنا مشكل. قلت لهم نتوما قال لي حنا راه كنسافروا يلاه جينا ماليزيا غنمشيو لهنا محسر غنمشي على جديده. دونك الدراري شوف والله شتي عندكم الفرصه باش الا عندكم فرصه باش تدوسوا في هذاك الشيء اللي بغيتو، عندكم الوقت عطاو الوقت عطاو الحب. واخر حاجه نقول لكم هي الا عزيز عليكم شي واحد في الدنيا قولوها لي، الا عزيز عليكم الوالدين باقيين حيين قولوا لهم والله راه مهم هادشي فاش كتعب. حنا ما تنعبروش على الحب. ديك النهار شفت واحد الفيديو واحد خينا قال لي كل مرة تكرا كتبغي قال لي تسير. هذا المشكل عندنا كبير والله. عبروا على الحب ديالكم لوالديكم، الحب ديالكم للحوايج اللي كديروا. وشكرا.